اي c'est vrai. قلت في تصريح سابق ليك خلاف بين شيبوب والتلمساني نحاك من الترجي. ما نحانيش هذا اللي قلته انت. لا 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 لا، قلت معناتها بالك انا عندي حاجة تسمع فيه. c'est vrai، سي سليم كان قبل معناتها يحب à tout prix ينحي تلمساني، تسمع فيه، من خير حطيته تلمساني. تلمساني c'est un joueur، un ancien joueur، c'est quelqu'un de hautement responsable، تسمع فيه، فهمتني. حاجة ثانية معناتها كي عمره ما قلقني معناتها وقت كان معايا في معناتها في الوحدة كي. وحاجه واحدة اخرى، انا عندي des prérogatives معروفين كما قلت، كان عمري ما نعدي les prérogatives نتاعي. ما تجيش انت تستعملني انا مش تقول لي نحي فلان ولا نحي فلان ولا نعمل فلان. شكون يستعملك؟ مازال كي قلت انت تو سي سليم يحب ينحي وقت زياد. زياد. كيفاش حب يستعملك؟ يلزم ينحي زياد. كيفاش حب يستعملك؟ معناتها يلزمك تقول انت زياد ما يساعدنيش. فهمتك. انا ما زياد c'est quelqu'un que j'aime beaucoup، c'est هو خرج من الترجي وقت. اي وقتها، وقتاش؟ وقت خرج عمل démission زياد، تسمع فيا؟ نحكي سليم خرج من الترجي وقتها. اي وقت مش في الترجي سليم. وقت خرج زياد، تسمع فيا، من l'Espérance، تسمع فيا، وقتها سليم بعث لي quelqu'un، il m'avait dit maintenant tu peux travailler، tu peux prendre ton قلت وقتها انا جيت للسي ما قلت vous m'avez fait un très mauvais départ، تسمع فيا، je ne veux pas ما continuer، خاطر انا ما نجمش نخدم في جو هكا. يقول لك بصراحة على غالب كيفاش j'étais toujours معناتها un homme à principes. طلبت انت تخرج؟ bien sûr، اي وقتها حتى سي زهير عمل لي تليفون، قال لي قل لي تو ايش ترجع ولا لا؟ قلت له لا، ما وقت جاب خالد، قلت له je préfère. اي يقول قايل علاش حب ينحي زياد؟ d'ailleurs وقت خالد il a été جاء، تسمع فيا، انا j'étais avec خالد، avec les joueurs، وقت اللي était intronisé j'étais avec lui، تسمع فيا. علاش حب ينحي زياد سليم؟ والله عمري ما ندخل في المشاكل اللي ما تهمنيش، بالله العظيم نقول لك بصراحه. كلمة قال قول زياد ما يساعدنيش. ماش هو يحب زي وقت مش par l'intermédiaire d'une autre personne. بعث لك قال قول هكا وهكا اللي العزيز زهير. هو معناتها انا جيت وقلت له، مشيت حتى الحمامات، قلت له يا سي سليم راهو on peut arriver à faire une très bonne équipe، on راهو quelque chose qui va naître، qui va être معناتها très positif. معناتها كي قال لي جوي بربي وقف علينا هالوحده كي معناتها 10 مرات نكلموا هكا. وقف علينا شنو؟ هل الوحود خاطر تعرف وقت العرك ما بين les grands responsables توصل راهي فيسع فيسع، راهو الكره ماهيش الكره، راهي c'est des pieds، تسمع فيا، mais en même temps c'est un mental، c'est des choses. مثلا lorsque الجو يبدا مش باهي في équipe، عمرها équipe ما تمشي راهو، même si t'as les plus grands joueurs. كان عنده ايد اكثر في اكثر من نادي سليم شيبوب قبل، هذا اللي قلته انت؟ ولا ما سمعت. كان عنده ايد في كل نادي. سليم معناتها نقول لك بصراحة il a fait beaucoup pour le football tunisien avec quelques petits dérapages اللي ساعات ils étaient un peu. مثلا شنو هما les dérapages؟ معناتها c'était le patron du football، كنا نحبوا ولا ما نحبوش، معناتها من الترجي، من l'équipe nationale، الواحد كي c'était lui le patron، mais c'est-à-dire c'est grâce à lui aussi اللي تغيرت برشا حاجات في الكورة. شنو هما les dérapages؟ قلت لي صاروا dérapages، شنو مثلا حاجات كنت شاهد عليهم انت مثلا؟ معناتها je pense انا qu'il était présent معناتها en équipe nationale، c'était même un décideur malgré الوحدة كي comme il était معناتها aussi décideur dans son équipe، et puis il était très ouvert معناتها à tout sportif qui étaient كي يجيو حتى من برا، تسمع فيه. حتى في المنتخب كان. Ah c'est sûr، c'est certain. شكري الواعر قال مراد محجوب اهم مدرب عرفته تونس. علاقتك خاصة بشكري الواعر؟ والله شكري معناتها je le remercie beaucoup. معناتها و moi انا كيما قلت لك معناتها راهو المشكلة نتاعي كيما سيدك يقول لي شكري، قال لي سي مراد انت طيب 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 وتعطي معناتها الناس تاكل في بلاصتك، فهمتني؟ c'est vrai، معناتها انا معناتها je تعتبر نفسك اهم مدرب عرفته تونس كما قال شكري؟ انا ما نجمش نحكم على روحي، فما الاخرين يحكموا عليا. انا ما la seule chose que je peux dire وقت راه حب الناس ليا معناتها فين نمشي، تسمع فيا، من نجم نقول لك من الشمال الجنوب، تسمع فيا. في مقابله سليم نحالك شكري وانت قلت له لا. هي صحيح هذا؟ هي c'est vrai. علاش قال لك نحي من ال stage؟ لا، هو ما قاليش نحي، هو نلقاها تنحى من علاش؟ والله ما نعرف، معناتها il y a des questions qui vont معناتها qui doivent être posées à l'intéressé lui-même. تسمع في سليم ما كانش à un moment donné، je pense شكري، je pense qu'il avait une forte tête، تسمع في il avait عنده son caractère، تسمع في d'ailleurs un gardien sans caractère، Bien sûr. il ne peut pas. Je crois que c'est la grande différence qui a fait que Chokri est devenu un élément incontournable في l'équipe nationale، في الوحدة هي، تسمع فيه هو sa forte personnalité، تسمع فيه. وانا j'aime bien les gens qui ont معناتها cette personnalité mais qui sont droits. باش نحكيو على تجربه بعد في ال CSS واكيد نهائي كاس، نهائي دوري ابطال افريقيا ضد الاهلي، لكن الاخبار مع السيد مراد محجوب، حوار شيق اكيد في عديد المواضيع وبرشا فرق حكينا عليها. سي مراد، هكا ولا؟ وصلنا لشكري الواعر، قلت لك علاش نحاه وقتها سليم شيبوب شكري؟ شنو صار بيناتهم؟ وقتها جاب شيخ سيك. اه، جاب شيخ سيك. وهو كان وقتها remplaçant في l'Espérance. في الميكرو بربي. معناتها ايش حاب نقول لك، انا كنت عندي حاجه، وقت نمن بواحد ما فيا، نمن بشخص، معناتها قليل ما نشد، وقت نبدا نمن به معناتها ما نسيبوش، معناتها حاجة تسمع فيا. نثبت مرة معناتها في نلعبوا في قبل ما نلعبوا الماتش اللي قلت لك عليه هذايا في اثيوبيا، شكري كان عنده un petit problème، معناتها les balles aériennes، تسمع فيا، surtout qui viennent au deuxième poteau، معناتها il n'est pas très fort فيها، تسمع فيها. D'ailleurs معناتها عملنا toute une séance de travail وقتها غاديك sur، mais j'étais tellement dur avec lui، j'ai parlé tellement ferme avec lui، ما نثبت عليه كان وصل يبكي، تسمع فيا، ويقول له، قلت انا اي وقتها انا خاطر نحبه ياسر، ما ضرب ما هو صغير عاد من ال cadets. قلت انا je préfère اللي t'es en plongeant تطيح تموت، اما معناتها tu laisses pas un but passer comme ça. فهمتني؟ في الواحد معناتها j'étais très dur avec lui بكل صراحه، mais c'est-à-dire تحس اللي وقت واحد، تعرف وقت واحد تتكلم معاه ويحس اللي فما عنده فايده منها ويتكلم فيه معناتها avec بمحبه. بمحبه، avec respect en même temps فيه. معناتها c'est pour ça كان عندي معناتها ملاعبيتي لو كيف مشيت معناتها كانوا يحبوني ياسر، نقول لك بكل صراحه، honnêtement، معناتها خاطر j'essaie au maximum معناتها je respecte mes joueurs.